السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 7 أوت 2024. والله يا خوتي غير لا وقت لا قعاد لا والو، اسف يعني سامحوني كش ما ماشي طولت عليكم بزاف خلاص. Mais هذا بالك اخر عش بعد يعني الله يبارك موسم يعني ناجح 100% عندنا. هذو قادر اليوم يصوتيو بالعش، قادر يصوتيو من العش normal، خليه يصب شويه دوك الماء، قادر يصوتيو دوكا بعد ولا بعد ولا، المهم ça y est c'est bon، الله يبارك. مازال عش واحد اخر فيه فرخ يعني صغير حتى هو، ما قعدنا لهم لا حجنا لهم، هذا يقعدوا لنا يقعدوا في السلاكة عندهم وين يروحوا. ها هو الله يبارك، ها هو الفراخ تاعي تعرفهم ديما الحمد لله بصحة جيدة. الله ايش حنقول لكم، بالتوفيق للجميع. toujours الخيار، سلطة، شوية بيض، يعني ça va الحمد لله grosso modo. والله غير كان تشوفوا اللحظة هذه معايا قادر يصوتي normal، ها ها قادر يصوتي، hop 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 hop، ما يصوتي وحدهم هكا يعني سلامات الله يبارك. هذا هو وقتهم بعد، يعني شفتوها على المباشر الحمد لله. إيه الحمد لله، راك تجيب مهم يعني تقوم بالواجب. الحمد لله الله يبارك الله يبارك. خفيف حلو، شوف شوف شوف، خليهم هكا يعني الحمد لله بربي ان شاء الله. بقى هذا زيد له ايامات ثاني يصوتي، الباقي تكفل به الام والاب ربي يعاونهم. هاهم هاكم شفتوا كيف صوتاو على المباشر الحمد لله. ها يا سيدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العش نشوفوه العش يعني واش راك الله يبارك. ها لا قملة لا والو الحمد لله. هاني صور oui على ها الولاد الماء ذاك الاسبوع الماء الحمد لله. هذا يتنحى العش خلاص، ما عنده وين يزيد، خلصت عليه شويه هكا زيد كمل العشوش الاخرين خبيهم الموسم القادم ان شاء الله، والحمد لله بربي ان شاء الله غير الخير. اسيدي السلام عليكم.